السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غبرت عليكم ولكن نحاول دابا نرجع. ما كتعرفوا، الله يحسن العون، والله ما بقى دير الخاطر لا اليوتيوب لا حتى شي حاجه. المهم، بزاف اللي سولوني في الانستغرام، كنت طيبت واحد الطاجين ودرت فيه الحامض مصير وعجبهم، قالوا لي كيفاش كديري الطريقة ديالو. ومني جبتو وانا تفكرت الناس ديالي، قلت ما نبخلش عليهم. طريقتي ساهله، كنحلها غير بحال هكا غير شوية وما تنكثرش الملحة باش ما يجيش مالح. نتمنى الصوت يكون واضح. شوية الملحة اللي كندير صافي صافي، ولكن السر ديالو هو كتبقاو تضغطوا عليه حتى كيضغطوا مزيان بهذه الطريقه، الجهد ديالكم كامل تيتزاحم، وكنخليه يومين وكنبقى نضغط كل نهار نضغط حتى من بعد، وكندير بشوية الزيت شي 3 ايام بحال هكا، كنغلفو بشوية تاع الزيت، غير شوية ديال الزيت الرومية صافي، وكنخليه مده 10 ايام صافي تقدروا تبداو تاكلوه فيه. انا غنقول لكم السلام عليكم، ما عرفتش واش كنبان لكم، واش الصوت كاين ولا لا. غنقول لكم سلامه وشكرا على اللي كيسولني، وغنخلي لكم الانستغرام. الانستغرام راه ما قاطعش منه، راه حتى نشارك معاكم كلشي. الدريات راه عارفين اللي عندهم الانستغرام، حتى حاجة ما كندخل عليها، اي حاجة كيسولوني عليها كنشاركها معاهم، اليوميات ديالي وكلشي. هنا نقول لكم السلام عليكم وشكرا على التفاعل ديالكم في الانستغرام، غنخليه تما كاين الفوق. مرحبا بكم.